السلام عليكم. أهلا بكم من جديد على قناة مملكة الأنيقات. اليوم اخترت لكم مجموعة جديدة لديكورات سلطات فواكه، كل ديكور مختلف عن الآخر وجد مميز. هذه الديكورات تحتاجون في المناسبات العائلية والأفراح. ما تنساوش حبيباتي تشجعوني وتدعموا الفيديو بالإعجاب، واللي مازال ما تابعش القناة نتمنى تنضموا لعائلة مملكة الأنيقات. يلا نشوفوا الديكورات. سلطة فواكه بفلون كراميل والأناناس والتفاح. ما تنساوش الملمع الغذائي ولا العسل باه تمدلكم منظر مليح للسلطة. هذه سلطة بالفواكه الموسمية تاع فصل الصيف. هذا طاجين حلو مع الفواكه مع الكوب تاع الكوفخ. وجبت لكم طريقة سهلة جدا لصناعة كوب تاع الشوكولا تقدروا تستخدموه في سلطة الفواكه. هذه نوعية مختلفة تماما، كوب تاع كريم ديسير مع الفواكه. طريقة أخرى لتزيين سلطة فواكه مختلفة تماما عن سابقاتها، إن شاء الله تعجبكم. هذه هي طرطولات تليق سلطة فواكه، مش لازم تستعملوا نفس الفواكه، تقدروا ديروا الفواكه اللي متوفرة عندكم وتزينوها بطريقتكم. سلطة هايلة تاني بفلان كراميل مع الموز والبرتقال، حاجة هايلة. هذه طريقة أخرى مع الكريم شانتي والكيوي، إن شاء الله تعجبكم. هذه سلطة مختلفة معاها ترونش تاع حلويات. طريقة أخرى مختلفة المرة هذه معاها لي جلاس. وختامها مسك مع هذا الطبق رائع من مختلف الأنواع تاع الفاكهة، تقدري تنوعي كيما تحبي. هذا تقريب لوحة فنية. ان شاء الله تكونوا خديتوا افكار من الديكورات اللي حضرتهم لكم نهار اليوم، وراح نحضر لكم المزيد من ديكورات مقبلات وسلطة الفواكه، ان شاء الله تاخذوا افكار منها وتستفادوا منها. ولمزيد من الديكورات راح اخليكم فيديوهات المهمة ان شاء الله تستفادوا منها. وبالنسبة للمشاهدين جدد، إذا عجبكم الفيديو تاع اليوم وحبيتوا تشوفوا فيديوهات أحسن وأحسن ديكورات أحلى وكذا موديلات نظر الدار وأمور أخرى تهم المرأة، ما عليكم إلا الانضمام إلى قناة مملكة الأنيقات. لا تنسوش المتابعة مع ضغط الجرس ليصلكم جديدنا أول بأول. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام حبيباتي.